بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبنات الصف الثالث الإعدادي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودلوقتي جه ميعادنا مع الدرس الثالث بعنوان ثورة الشعب المصري وتولية محمد علي. عرفنا من الدرس اللي فات إن الحملة الفرنسية خرجت من مصر عام 1801 بعد إرسال إنجلترا لأسطول إلى مصر. وتعاونت كمان الاسطول دوت مع الجيش العثماني، تعاون معاه وتم الاتفاق على استسلام القوات الحملة الفرنسية وخروجها من مصر. ولكن منذ أن خرجت الحملة الفرنسية عام 1801 حتى تولي محمد علي حكم مصر عام 1805، الفرق الزمني دوت حوالي 4 سنين. مصر شهدت فيها حالة كبيرة جدا جدا من الفوضى والاضطرابات وعدم الاستقرار. يا ترى الفوضى دي والاضطرابات دي كانت بسبب ايه؟ بسبب الصراع الدائر في مصر ما بين 3 قوى متمثلة في المماليك والعثمانيين وانجلترا. كل فريق او كل قوة من دول عايزين يستأثروا بحكم مصر ويسيطروا سيطرة كاملة على مقدرات البلاد. ولكن في نهاية الأمر عادت مصر مرة أخرى للدولة العثمانية، وأصبحت مصر كعادتها سابقا ولاية عثمانية. وبالفعل بدأ السلطان العثماني يرسل في مصر إلى مجموعة من الولاة. ولكن الولاة في مصر كانوا من حين لآخر بيتم تغييرهم بشكل مستمر. كان الشعب المصري لا يرضى على هؤلاء الولاة، وده اتعلمناه من الحملة الفرنسية، وهو نمو الروح القومية لدى المصريين، إلى أن قام الشعب المصري بثورة عارمة في أرجاء المحروسة كلها في كل أنحاء مصر عام 1804. كان سببها طبعا فرض الضرائب والإتاوات على الأهالي. طب الضرائب واحنا عارفينها، الإتاوات دي عبارة عن إيه؟ بتكون نوع يعني غير مستحق من الضرائب. يعني حد بيفرض عليك، أنت بتدفع مثلا للدولة الضريبة نظير بعض الخدمات، فما كانش الولاة بيقوموا بهذه الخدمات. وكان في بعض ال القوى في مصر او بعض العسكر اللي كانوا موجودين تابعين للمماليك او الدولة العثمانية بيفرضوا على المصريين اتاوات، فالمصريين رفضوا هذه الاتاوات، وكانت ثورة عارمة في كل انحاء المعمورة في مصر. الفترة دي كان في ضابط من ضباط الدولة العثمانية موجود، اسمه محمد علي. جه محمد علي ضمن الحملة الفرنسية التي أرسلتها الدولة العثمانية، ضمن الحملة العثمانية التي أرسلتها الدولة العثمانية من أجل إخراج الفرنسيين. يعني محمد علي كان موجود في مصر في الفترة دي. مين محمد علي؟ ضابط من ضباط الجيش العثماني اللي جه علشان يطرد الحملة الفرنسية. مشيت الحملة الفرنسية، فضل محمد علي قاعد وموجود مع الكتيبة بتاعته، مع القوة بتاعته، مع الجيش بتاعه، مع الفرقة بتاعته. تمام. فالثورة بدأت تضرب أنحاء مصر كلها. فمحمد علي كان ذكي جدا. خشي محمد علي أن تصيب الثورة جنوده، فبدأ يعمل إيه؟ هو مين قام بالثورة؟ المصريين. مين من المصريين موجود وليه دور بارز والناس كلها بتلتف حواليه في ثورة القاهرة الثانية؟ كان مين؟ برافو عليكي، كان عمر مكرم. فمحمد علي شاف زعماء الثورة، انضم للعلماء والمشايخ، تمام، علماء ومشايخ الأزهر، وانضم إليهم. بدأ محمد علي يجهر أو يجاهر بالانضمام، يعني يعلن هذا الأمر. بدأ يختلط بالأهالي الساخطين، الناس الزعلانة والغضبانين من نظام الحكم في مصر العثماني ومن الضرائب. بدأ محمد علي ينضم إليهم بصفته ضابط عثماني. لو اتخذ أي إجراء ضد المصريين هيبقى مش كويس في صالحه. تمام. فمحمد علي بدأ يعني يعلن ويجاهر بالانضمام للعلماء والمشايخ. انضم واختلط بالأهالي الساخطين الثائرين. بدأ يتعهد للعلماء بذل قصارى جهده من أجل رفع الضريبة عن الناس.
وعشان يبعد الشبهات عنه ان هو بيعمل كده من اجل مكانة ما يكتسبها عند المصريين، فقال يا جماعة ده في حد ممكن اقترح عليكم اسمه، ده يبقى والي عثمان، وده حد كويس ومفيش مشكلة عليه وهيكون تحت يعني رغباتكم يعني. مين الاسم ده يا عم محمد علي؟ كان خورشيد باشا. يبقى محمد علي جاهر بالانضمام للعلماء والمشايخ، اختلط بالأهالي الساخطين، تعهد للعلماء ببذل قصارى جهده من أجل رفع الضريبة عن الناس، واقترح اسم خورشيد باشا من أجل أن يكون واليا على مصر. بالفعل تم تعيينه بصفة واليا عثمانيا على المصريين، وبكده يكون محمد علي كسب شعبية كبيرة جدا، كسب أرضية كبيرة في قلوب المصريين، استحوذ محمد علي على قلوب المصريين، امتلك فؤادهم. محمد علي بدأ ينظر إليه المصريين كرجل عادل يكره الظلم. تعدي سنة، تخلص 1804، نوصل 1805. خورشيد باشا لم يكن من الولاة العثمانيين اللي يقدر يكسب المصريين في صفه، فالمصريين كرهوا خورشيد باشا، معرفش يكسب المصريين، بدأ يفرض على المصريين برضو ضرائب. فالمصريين قال لا خلاص، هي سنة كفاية عليك يا عم خورشيد، احنا مش هنستنى عليك اكتر من كده. فاجتمع المصريين والزعامة الشعبية المصرية ونقباء الطوائف في دار المحكمة اللي هي معروفة طبعا ببيت القاضي، واجتمعوا مع بعض بقيادة عمر مكرم والعلماء والمشايخ، وقرروا تعيين محمد علي. مش احنا مش هنقطع عليه الأمر، لا، ده احنا هنعينك يا محمد علي ولي على مصر. طبعا محمد علي كان في أول الأمر طبعا يرفض ويمين وشمال، وعشان خاطرنا يا سيدي وتعالى على نفسك ويا جماعة لا وبتاع. في الآخر يعني أجبروا محمد علي ان هو يتولى حكم مصر، ولكن اخذ عليه العهود والمواثيق، يعني وضعوا ليه شروط ان هو لا يصدر امر الا بمشورتهم، ويكون حاكما بين المصريين بالعدل. طبعا السلطان العثماني في بدء الامر لم يكن عنده رغبة في تولية محمد علي، ولكن تحت ضغط وثورة المصريين في 9 يوليو عام 1805 أصدر السلطان العثماني فرمان بتعيين محمد علي والي على مصر وعزل خورشيد باشا. طيب، خلي بالك ان اللي عمله المصريين ده كان ثمرة من ثمرات الحملة الفرنسية على مصر، ان المصريين زي ما قلنا قبل كده نمو روح القومية لدى المصريين واختيار حاكمهم بنفسهم، وبكده يكون المصريين لأول مرة في تاريخ مصر الحديث يعزلوا والي ويعينوا والي آخر. يعني إيه كلمة فرمان؟ هو أمر يصدر من قبل السلطان العثماني واجب التنفيذ. أمر يصدر من قبل السلطان العثماني واجب التنفيذ. طيب، محمد علي دلوقتي أصبح واليا على مصر من عام 1805، وهنشوف محمد علي هيستمر معانا في الحكم قد إيه مع بعض. في 13 مايو 1805 كانت بداية حكم محمد علي، ولكن محمد علي واجهته مصاعب ومشاكل كبيرة جدا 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 في حكم مصر. مصر مش دولة مش سهلة إن حد يحكمها. مصر دولة كبيرة بيهددها أخطار، فمحمد علي كان عايز يوطد، يعني يثبت حكمه في مصر. طب أنا عندي برنامج، عندي مقترحات عايز أعملها من أجل بناء دولة حديثة، مش هعرف اعمل الكلام ده كله وانا عندي مشاكل حواليا. ايه هي بقى المشاكل يا محمد علي اللي واجهتك، او اللي انت شايفها مشاكل وكانت بالنسبة لك عقبات في تثبيت حكمك في مصر؟ كانوا 4 عقبات او 4 مشاكل. طبعا بريطانيا ليها يعني نصيب الاسد في هذا الامر، يعني محاولتين من قبل بريطانيا بس لوحدها من اجل يعني ابعاد محمد علي او نقله من مصر. والمحاولة الاولى كانت محاولة نقل محمد علي من مصر، دي اول مشكلة. تاني مشكلة كانت حملة فريزر.
ثالث مشكلة الزعامة الشعبية، بعد كده المماليك. طيب، بريطانيا لم تقبل بأي شكل من الأشكال تولية محمد علي الحكم. المصريين هيعملوا ثورة ويجيبوا حاكم ووالي هم اللي عايزينه، وهيبدأ ليهم صوت. لا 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 لا، احنا مش عايزين المصريين في الكلام ده. احنا نعين اللي احنا ايه، اللي احنا عايزينه، اللي هيقدر يرعى مصالحنا. محمد علي احنا مش ضامنينه، مش عارفينه، ما تعاوناش معاه قبل كده، فمش مش عارفين اذا كان هيبقى ينفع ان يعني يبقى في صالحنا ولا لا. فاحنا نريح نفسنا ونطلب من السلطان العثماني انه يعزل محمد علي ويعين محمد بيك الألفي، الرجل المملوكي، القائد المملوكي ده، يبقى تبعنا وفي صفنا وهيحرص على مصالحنا، وكمان احنا نساعده في انه يحكم مصر. وبدأت بريطانيا بالفعل تقترح اسم محمد بيك الألفي لدى السلطان العثماني أو أي ولي آخر. وبالفعل السلطان العثماني استجاب لرغبة بريطانيا، وأرسل لمصر أسطول يحمل فرمان. الفرمان دوت بيتضمن فيه نقل محمد علي، يتم نقله. يا محمد علي انت عايز تبقى والي، هنوليك يا عم، مش هرجعك ضابط بعد كده، هوليك ماشي، بس مش مصر. انا هخليك والي على ولاية تسالونيك في مقدونيا. الكلام ده كان عام 1806. وفي نفس الوقت انت هترحل مع الاسطول دوت، هتسلم السلطة مع الوالي العثماني اللي جاي، وهتروح حضرتك تستلم الولاية الجديدة، ولاية سالونيك في مقدونيا. يبقى الفرمان بيقول محمد علي يتم نقله إلى ولاية سالونيك في مقدونيا، ويسلم السلطة دون معارضة أو مقاومة إلى الوالي العثماني اللي جاي مع الأسطول. طيب بالله عليك، لو أنت في موقف محمد علي وأنت مصدقت وصلت لحكم مصر، هل هتطبق كلام السلطان العثماني ولا ترفضه؟ محمد علي بدأ فعلا يستجيب للسلطان العثماني ويبدأ يحضر نفسه انه يمشي، ولكن المصريين بدأوا يتدخلوا. المقاومة، الزعامة الشعبية والمصريين بشكل عام وقفوا للمرة الثانية بجانب محمد علي، وتدخلوا لدى السلطان العثماني، وبدأوا يلحوا في الطلب لدى السلطان العثماني من أجل إبقاء محمد علي. وبالفعل رضخ السلطان العثماني لمطلب الزعامة الشعبية، وتخلى عن فكرة نقل محمد علي، بالعكس ده تم تثبيته عليها. وبكده تكون المحاولة الأولى، كده احنا تقريبا 1-0 لمحمد علي. 1 محمد علي 0 بريطانيا. طب بريطانيا كده خرجت من الموضوع دوت وهي خسرانة، تعمل ايه؟ تسكت؟ لا، بريطانيا زعلانة جدا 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 من محمد علي. بريطانيا زعلانة جدا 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 من السلطان العثماني، وبدأت يحصل نوع من انواع التدهور في العلاقة ما بين بريطانيا والسلطان العثماني. فقالت بس اللي ما قدرش يعمله السلطان العثماني احنا هنعمله بالقوة. نعمله ايه؟ ارسال حملة فريزر. سنة كام بقى؟ 1807. خلي بالك بقى وركز معايا، سنة كام؟ 1807 بريطانيا أرسلت حملة إنجليزية من أجل القضاء على محمد علي. هدفها إيه الحملة دي؟ هدفها إن هي احتلال مصر، خلع محمد علي من الحكم، وتولية محمد بيك الألفي هيقدر يحافظ على مصالحها في مصر. لكن الحملة الإنجليزية بالفعل نزلت إلى الإسكندرية، وتم احتلال الإسكندرية ومنها إلى رشيد والحماد. ولكن ما كانتش رشيد والحماد مكان سهل يسيطر عليه الإنجليز، ولكن كانت هناك المفاجأة، وهي المقاومة المصرية العظيمة في مدينة رشيد والحماد. وبالتالي هزمت الحملة الإنجليزية في رشيد والحماد، وتم جلاء الحملة الإنجليزية من مصر مقابل الإفراج عن الأسرى. وبدأ محمد علي يدخل الإسكندرية منتصرا. محمد علي ما كانش موجود في الإسكندرية أصلا في التوقيت ده. اللي قام بالمقاومة بالكفاح ضد الإنجليز كان المصريين والزعامة الشعبية، بينما محمد علي كان منشغلا بمطاردة المماليك في الصعيد. فمحمد علي
بعد ما اهالي رشيد هم اللي هزموا الانجليز، محمد علي جه وبدأ يتفق مع فريزر من اجل خروج الحملة الفرنسية. وفي وسط ترحيب وحفاوة بالغة دخل محمد علي الاسكندرية منتصرا. كده 2-0 لمحمد علي. كده محمد علي 2 وبريطانيا 0. طب بريطانيا هتفضل بقى شايله لمحمد علي هذا الامر ومش تنساه. وهنشوف في الدرس اللي جاي ان شاء الله ازاي بريطانيا يعني يعني هتسيب محمد علي فتره طويله، ولكن هتكون بريطانيا واقفه لمحمد علي في كل موقف بالمرصاد من اجل ابعاده او تقليل او تقليص حجمه. لان محمد علي مش هيسكت. محمد علي هيعمل آه، يعني هيبني مصر الحديثة بالفعل. بريطانيا مش هيعجبها قوة محمد علي وهتقضي على محمد علي، ولكن مش دلوقتي. كده محمد علي اتخلص من المشكلة التانية وهي حملة فريزر. نيجي للمشكلة او محمد علي كان شايفها مشكلة، وهي الزعامة الشعبية. الزعامة الشعبية هي متمثلة في مين؟ في السيد عمر مكرم والعلماء والمشايخ اللي هم جابوا محمد علي وأجلسوه على كرسي الولاية. محمد علي حس بقلق. هو مش مستريح في كرسي الحكم. أنا عايز حاجة تثبتني. طيب بما إن المصريين عملوا ثورة أو اجتمعوا ومشوا والي زي ما مشوا خورشيد ممكن يمشوني. فعمر مكرم كده وليه دوره الكبير المحرك للزعامة الشعبية. فأنا قلقان، أنا كمحمد علي قلقان من عمر مكرم. وبدأ في قيود بيفرضها عمر مكرم على محمد علي. و لا أنا عايز بحكم مصر دون وصاية أو أي رقابة. فأنا عايز أي طريقة بأي شكل نخلص من محمد علي من عمر مكرم. طيب محمد علي برضو كان راجل عسكري عثماني، فبدأ يستغل حالة الانقسام اللي موجودة بين القيادة الشعبية خاصة حول مكانة عمر مكرم الكبيرة والمعروفة. فبدأ يحصل نوع من أنواع التحاسد بين العلماء بين الزعماء الشعبيين. منافسين عمر مكرم بدأوا يتكلموا عنه كلام سيء عند محمد علي، أخذوا يدسون له يعني يحملوا عنه أخبار مش حقيقية لدى محمد علي عشان محمد علي يتخذ ضده إجراء. ومحمد علي أصلا كان عايز يبعد عمر مكرم عن طريقه. فقام محمد علي بخلع عمر مكرم من نقابة الأشراف وتم إبعاده يعني تم نفيه إلى مدينة دمياط. هسأل سؤال و يعني فكر كده وحاول تبقى إيه يعني تجاوب عليه في دماغك. ليه محمد علي ما قتلش عمر مكرم على طول وريح دماغه منه يعني؟ ليه؟ انا عرفت انت بتفكر فيه. فعلا برافو عليك. محمد علي لو قتل عمر مكرم وتخلص منه هيبقى عمر مكرم شهيد. عمر مكرم اللي محمد علي الحاكم الوحش اللي قتله. عمر مكرم اللي الناس كلها تخرج في الجنازة بتاعته وتبدأ الناس تنقلب على محمد علي. فمحمد علي كان ذكي، عنده من الذكاء والدهاء ان هو لا يقدم على هذه الطريقة. فقال ايه؟ قال يخلعه من المنصب الرفيع منصب نقابة الاشراف ويبعده الى دمياط. وبالتالي المصريين هينسوه ومحدش هيفكر فيه بعد كده. وهذا ما حدث بالفعل. طيب نيجي لي المشكلة الرابعة، العقبة الكؤود الصعبة الكبيرة لمحمد علي ومشكلة المماليك. المماليك في مصر كان محمد علي بينظر إليهم نظرة إن هم مصدر عناصر الفساد القلق والفوضى. الناس اللي عاملة لي مشاكل كل شوية وأنا بالنسبة لي مش عارف أستقر في الحكم. وبدأوا يناوشوا محمد علي. فمحمد علي قرر إن هو يتخلص من المماليك. اتخذ ضد المماليك عدة إجراءات، منها على سبيل المثال الحرمان من المناصب الرفيعة. منصب كبير يعني زي شيخ البلد. حد يفكرني كان في اسم شيخ البلد ده يعني عدى علينا في الدرس الأولاني. يعني كان في حد كده حاول ينفصل. برافو عليك. تمام، علي بيك الكبير.
فكان بعض المماليك بيتخذوا هذا المنصب، منصب شيخ البلد ده، فكان حاجة كبيرة. فمحمد علي بدأ يحرمهم من المنصب ده. مش بس كده، ده محمد علي كمان بدأ يطاردهم في كل مكان. حتى لو انت فاكر من شويه قلت لك ان لما جت حمله فريزر، محمد علي ما كانش موجود في القاهره ولا حتى في اسكندريه. محمد علي كان في الصعيد بيواجه المماليك. فبدأ محمد علي كان بيطارد المماليك في كل مكان، مش عارف برضه يتخلص منهم. فقرر ان هو يدبر لهم مكيدة القلعة، او فيما يعرف به مذبحة القلعة عام 1811. وبكده يكون محمد علي تخلص وانفرد بحكم مصر دون اي منافس. وهيبدأ يعد برنامجه الاقتصادي والسياسي في مصر، سياسة داخلية وسياسة خارجية، من أجل أن تكون مصر دولة في مصاف الدول الأوروبية الحديثة. مذبحة القلعة طبعا احنا كده خلصنا الدرس، لكن مذبحة القلعة فيها كلام هنقوله. آه، محمد علي حب ان هو يتفاوض مع الكلام ده معلومة إثرائية او للايه، كمعرفة للثقافة بس. انت مش مطالب ايه في الامتحان الكلام اللي بقوله دلوقتي يعني. محمد علي استغل فرصة خروج الجيش المصري للحروب الوهابية في الجزيرة العربية، فبدأ يعني يقيم احتفال كبير، بيعمل مناورة أو بيعمل خديعة للمماليك، وعزمهم عنده في القلعة وهي مقر الوالي العثماني، عشان يحتفل بخروج الجيش ويبدأ معاهم صفحة جديدة وشكل جديد، ويتعهد إن هنعيش في سلام وأمن وأمان، ومحدش يجي بسلاحه. وبالفعل المماليك بدأوا يجوا للقلعة. وبعد انتهاء الطعام أو الغذاء، أو محمد علي أمر بأعمال القتل والذبح في المماليك. كانت طبعا مذبحة كبيرة جدا شهدتها جدران وجوانب وطرق القلعة. آه، ال- ال- طبعا قتل كل من كان موجودا. محدش كتير عرف ينجو غير واحد اسمه أمين بيك، وغادر أسوار القلعة زي ما انتم شايفين كده في الصورة دي، صورة تخيلية طبعا. واللي عرف يعني يفر بعد كده للصعيد وبعد كده للسودان، ولم يعد للمماليك ذكر في الحياة السياسية المصرية نهائيا باللي عمله محمد علي مع المماليك في مذبحة القلعة عام 1811. سؤال بيجي في الامتحان، سؤال مفتوح، الإجابة فيه آه، أي إجابة هتقولها هي هتحسب لك صح. ما رأيك في موقف محمد علي من مذبحة القلعة أو الزعامة الشعبية؟ هتشرح طبعا اللي حصل. وبكده نكون احنا وصلنا لنهاية الدرس. واستنوني بقى ان شاء الله في الدرس اللي جاي، هيكون درس مهم ودرس عظيم. نتناول بالتفصيل أعمال محمد علي في مصر. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.